بتحب الصوت الاستيريو وعايز تاخد صوت السماعة دي لحتة تانية، تقدر توصل سماعتين سوني التفيلد 1 مع بعض عن طريق الوايرلس عن طريق خاصية اسمها ستيريو بيرنج، والنتيجة هتكون تجربة صوت قوية ورهيبة بتخليك تحس ان الصوت جاي من كل مكان حواليك وكأنك في حفلة او في سينما. والميزة دي هتكون مفيدة جدا لو انت بتسمع موسيقى دايما مع صحابك في اماكن مفتوحة، الصوت هيكون قوي ومليان بالتفاصيل. السماعة دي مش بس لتشغيل الموسيقى، فيها كمان ميكروفون مدمج بيخليك ترد على المكالمات بكل سهولة. كمان بتيجي بتقنية بلوتوث 5.3 اللي بيخلي الاتصال سريع وثابت في نفس الوقت. وكمان خاصية فاست بير اللي بتخليك تربط السماعة بتاعتك بالتليفون بضغطة واحدة. وبفضل تقنية الغاء صدى الصوت ايكو كانسلينج، صوت المكالمات هيكون واضح، هتحس الشخص اللي بيتكلم معاك صوته كأنه جاي من جنبك بالظبط من غير اي تشويش او تداخل في الاصوات، فده هيضمن لك تجربة مكالمات صوتية مريحة وواضحة.